اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا، واستجب يا ربنا دعاءنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والسلامة من كل إثم، والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة، والنجاة من النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، وأولها وآخرها، وعلانيتها وسرها. اللهم آت نفوسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. اللهم إنا نعوذ بك أن نزل أو نزل، أو نضل أو نضل، أو نظلم أو نظلم، أو نجهل أو يجهل علينا، أو نقتل أو نقتل. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا أعداءنا الحاسدين. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم إنا نعوذ بك من العجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، وتحول عافيتك، وفجاءة نقمتك، وجميع سخطك. اللهم ثبت قلوبنا على دينك. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك علما نافعا، ورزقا طيبا، وعملا متقبلا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت نجاة من النار. اللهم هون علينا سكرات الموت. اللهم وفقنا لأعمال صالحة تنير بها قلوبنا، وتنير بها قبورنا، وتثقل بها موازيننا يوم الوقوف بين يديك. اللهم ارحم وقوفنا بين يديك. اللهم بيض وجوهنا يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. اللهم اجعلنا ممن يستظلون بظلك يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فإنا نجعلك في نحره، ونعوذ بك من شره.
اللهم اجعل تدبيره تدميرا عليه. يا قوي يا عزيز يا جبار، اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وارحمهم يا ربنا كما ربونا صغارا. اللهم من كان منهم حيا فأطل عمره، ومن كان منهم ميتا فأكرم نزله، وتجاوز عنه، وجازه بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم لا تحرم آباءنا وأمهاتنا من أجورنا. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان المبارك على مائدة كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، فاجمعنا في الفردوس الأعلى مع نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أصلح لنا أبناءنا وبناتنا وأزواجنا وإخواننا وأخواتنا وآباءنا وأمهاتنا. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا هداة مهتدين. اللهم خذ بنواصينا إلى البر والتقوى. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم تب علينا يا خير التوابين، وارحمنا يا خير الراحمين. اللهم أنزل علينا رضوانك، اللهم أنزل علينا رضوانك، اللهم أنزل علينا رضوانك برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم بارك في أعمارنا وأعمالنا وأرزاقنا. اللهم اقض حوائجنا ويسر أمورنا. لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن نزغات الشيطان وتوهيمه. اللهم إنا نعوذ بك من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه وشعره. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحت أقدامنا. اللهم ما منا من أحد إلا وله حاجة، وما منا إلا وله دعوة، فاستجب لكل منا دعوته، واقض لكل منا حاجته. اللهم يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا الله يا الله يا الله يا الله، يا منان يا منان، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما تريد. إلهنا رفعنا أيدينا إليك وتوجهنا إليك وتضرعنا بين يديك وانطرحنا على عتبات بابك. اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين ولا عن رحمتك مطرودين. اللهم لا تجعل آخر عهدنا بالصيام والقيام في رمضان. اللهم وفقنا لطاعتك حتى نلقاك، اللهم وفقنا لطاعتك حتى نلقاك. اللهم طهر يا رب العالمين جوارحنا من الحرام. اللهم طهر أسماعنا وأبصارنا وفروجنا وبطوننا من الحرام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اجعلنا ممن كتبت لهم العتق من النار، اللهم اجعلنا ممن كتبت لهم العتق من النار في هذا الشهر المبارك. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم، لا رياء فيها ولا سمعة. اللهم لا تردنا إلى أرذل العمر. اللهم أصلح نساء المسلمين، اللهم أصلح نساء المسلمين، اللهم أصلح نساء المسلمين.
وشباب المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم شاهدا لنا ولا تجعله شاهدا علينا. اللهم اغفر لنا ولمن أوصانا وتوصانا ومن له حق علينا يا رب العالمين. اللهم ما قصرت به ألسنتنا فابدأنا به، فأنت المبتدئ بالنعم قبل استحقاقها. إلهنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والكمال والإكرام. إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك. اللهم جاز عنا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم ما جازيت نبيا عن أمته، ما جازيت نبيا عن أمته، ما جازيت نبيا عن أمته. اللهم ارزقنا في الدنيا اتباع سنته، وفي الآخرة ارزقنا شفاعته، وفي الجنة صحبته يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والكمال والإكرام. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.